tension de sortie نتاعي اللي هي la tension sortie d'un amplificateur non inverseur. Voilà, on a un coefficient d'amplification qui est positif. Donc, c'est un amplificateur non inverseur. Kif, je vais vous donc, donner les valeurs de la tension U2 pour les différents rythmes cardiaques suivants. نرجع لك التابلو هذاك، هاكا التابلو هذايا احنا لقيناه ديجا من قبيله، tableau نتاع الريتم كاردياك. Donc, on va suivre le tableau du rythme cardiaque. هذايا هنا لقينا la tension U1 pour les différentes battements par minute, les différentes valeurs de battements par minute. نفس الشيء باش نخدموها الحكايه هذيا attention U2. هاكا عندنا U1 ما ننساش لي فالور تاعي، هاكا خدمناهم ديجا في التابلو اللي قبلها، نعوضهم في التابلو اللي من بعدها هذايا à partir de l'expression de U2. Donc هنا la tension U2 هي 1 plus R5 sur R4. كي نجي نعملوا معناتها بار كالكول هنا نعوض بلي فالور نتاعنا، on a U2 égale à 1 plus قداش فالور تاع les résistances، عندنا les valeurs de résistance عامة R5 égale 9 kilo ohm، R4 égale 1 kilo ohm. نعوضوهم هنا. Donc R5 égale 9 kilo ohm، تعطينا donc هنا عندنا تولي plus 9 10 puissance 3 divisé par R4 اللي هي 10 puissance 3 le tout fois U1. Bien sûr les valeurs du U1 عندنا في التابلو اللي قبل. Donc هنا نحيو 10 puissance 3 نلقاو هذايا U2 égale 10 U1. Ok 10 U1. ها نرجع للتابلو هذايا تاع قبيله، هاكا انا معناتها لي فالور هذا باش نضربوا فوا 10، هاكا الرابور بين U2 U1 هو 10. دونك هنا باش نضربوهم elles seront multipliées par 10. باهي دونك باش نلقاو هنا الفالور الاولى دونك U2 محصوره بين 2.8 خاطر عندنا قبيله 0.28، ما بين 4.5 خاطر عندنا قبيله 0.45. الفالور الثانيه 1.7 و 2.8 et l'encadrement الاخرى 1.2 et 1.7. ok bon هذوما حصلنا les deux valeurs نتاعنا les valeurs entre donc les différentes valeurs des battements cardiaques. باهي نتعداو توا السيركوي دو سينياليزاسيون. شنو هو السيركوي دو سينياليزاسيون؟ ما تنساوش اولاد توا هذا الدوكيومون تلقاوه هنا في الباج، توا نتيليشارجيه لكم في الباج فيسبوك نتاع المربي، وتلقاوه وتخدموا عليه وتلقاوه حتى الكوريجي معناتها بلو ديتايي هكا، مش معناتها مانيش كريكي هكا. معناتها هنا نرجعوا هنا واش قلنا هنا توا في التابلو هذايا في الشيمات برانسيب نتاعنا. دونك بعد عملنا الموديفيكاسيون، احنا اللي كنا نعملوا فيه توا كنا نعملوا في الموديفيكاسيون. واضح لقينا U2 هنا، هذه لا تونسيون U1 اللي تخرج من الكابتور اوبتيك، لقينا U2 هذه هي 10 فوا U1. اوكي دونك U2 égale 10 فوا U1. باش نستغلوا تاع الحكايه هذيك باش نشوفوا نعملوا دونك كومباريزون بارابور à quelques valeurs de battement cardiaque usuel. ها شوفوا هنا التابلو هذايا تفهموني واش قاعد نحكي. باهي قال لك ان سيركوي دو سينياليزاسيون ا باز دامبليفيكاتور اون ريجيم ساتوري، اللي هو هذا السيركوي هذا هاك قدامكم الناس الكل تشوف فيه. السيركوي هذا فيه 3 سيركوي امبليفيكاتور اون ريجيم ساتوري. دونك السيركوي هذا شامل il permet de signaler 3 niveaux du rythme cardiaque pour une personne adulte au repos. Donc un rythme normal, un rythme médiocre et un rythme excessif. La signalisation est assurée par 3 diodes LED de couleur verte, orangée et rouge. اوكي كالعاده قلنا اذا كان عندنا اون كيسيون ا تو مومون. باهي نشوف هنا قلنا بور اون بيرسون ادولت او روبو الباتمون بار مينوت تكون بين 40 و 80. بين 40 و 80 معناتها هذا راه انسان معناتها عادي ما عندوش حتى مشكل صحي. نشوفوا تو هنا اذا كان هو او روبو وعنده لي باتمون بار مينوت نتاعو ما بين 80 و 160، دونك هنا لورونجي باش تشعل عنده لازم يتفقد روحه هذايا. دونك هنا يشوف روحه مريقل ولا صحيا. هنا في الاخر الكل اذا كان فاتت 160 باتمون بار مينوت دقه في دقيقه معناتها راهو معناتها الي طون دونجي لازم نشوف روحه. دونك الكارت هذه هاك الرول نتاعها باش نقيسوا لا تونسيون U2 هذه، شفتوها لا تونسيون U2 باش نقارنوها بارابور
à des valeurs par rapport aux valeurs une valeur minimale une valeur maximale باش تعطينا اون ليد معناتها تنشوفوهم من بعد احنا نحبوا نحدوا بعد اناهي الخضراء واناهي الحمراء واناهي الاورانجي اوكي دونك اون فا étudier السيركوي هذا بشويه بشويه باش يعطينا لي زانديكاسيون هذا الكل باهي لو dispositif de signalisation est représenté par le montage ci-dessous la tension U2 et la sortie de l'étage de l'amplification étudiée précédemment كما قال لك هذا U2 هي اللي لقيناها على 10 U1 هي بيدها هذيك باش نقيسوها توا باش نحطوها في السيركوي هذا باش يعطينا signalisation lumineuse. Bon, les amplificateurs sont polarisés entre plus VC, les plus V7 qui est égal à plus 5 volts, et moins VCC qui est égal à moins V7 égal à 0 volts. B. Donc, les données comme R6 7,6 kΩ, R7 0,28 kΩ, R8 1 kΩ. B. Donc, هذا من الفالور نتاعنا R8 و R7 et ainsi de suite. B. Donc, quelles sont les valeurs quelles sont les valeurs possibles de tension US2, US3, US4 نرجع هنا شوف ترى ناخذوا les circuits نتاعنا هذا السيركوي l'amplificateur A2 l'amplificateur A3 l'amplificateur A4 هذم donc ils sont montés donc en quel régime en régime linéaire saturé ترى جاوبوني الولاد ترى يجاوبوني هنا شكون يجاوبني ترى يبعث لنا ام تي ميساج ترى ريجيم لينيير ساتوري s'il vous plaît ساتوري صحيت يا حازم مريقل علاش خاطر عندنا ما عندناش كونيكسيون من السورتي للموا قلنا كي ما نلقاش الكونيكسيون هذيك من السورتي للموا راه سي ريجيم ساتوري باهي دونك هنا اذا كان ما نلقاش السورتي في الموا راه ريجيم ساتوري شنو مش قاعدوا حاجتين اخرين يا ما نلقاش كونيكسيون جمله كيما هكا ولا نلقى السورتي في البلوس اوكي اذا كان ما نلقاش كونيكسيون بين السورتي ولونطري بلوس راهو سي ان كومباراتور سامبل سوي معناتها باش هذايا باش قارن طونسيون دونطري نتاعو اللي هي U2 هاكا مع العلم هنا ما نساوش اليو 2 راهي داخله لهم الكل يو 2 داخله لونفيكاتور هذا ولونفيكاتور هذا ولونفيكاتور هذا معناتها كل واحد باش يعطينا اون سينياليزاسيون خاصه به معناتها هنا اوتوماتيكمون كل سيركوي باش يقارن لنا بارابور اون فالور علاش نسمي فيه كومباراتور سامبل سوي خاطر باش يقارن لا طونسيون دونطري نتاعو بارابور اون سول فالور واضح هنا كي نشوفوا لونفيكاتور 2 هذا باش يقارن هاد الطونسيون يو 2 هذه par rapport à la tension UD هاك البوتنسيال هذا سي لا tension UD هذا الامبليفيكاتور الثاني باش يقارن لي بوتنسيال نتاعو الفي بلس والفي موان دونك انا باش نقارن الفي بلس نتاعو اللي هي U2 بارابور ا كوا بارابور او بوتنسيال اللي على الموان نتاعو اللي هو هذا هاو اوكي تنشوفوا هذاك يقال كومبيان كيف زاد هنا نرجع بعد بار ديمونستراسيون هاكا لو ميم بوان معناتها نورمالمون باش يكون UB متفاهمين ولا باهي دونك هنا نشوف الامبليفيكاتور الثالث باش يقارن لا طونسيون دونطري هذه اللي هي سي اون طونسيون كومون بارابور على لا طونسيون هذه اللي هي يو بي باهي نبداو بشويه بشويه دونك هنا قال كيل سون لي فالور بوسيبل دي طونسيون يو اس 2 يو اس 3 بطبيعه الحال مادام ريجيم ساتوري اش معناها معناتها كل طونسيون هنا باش تاخذ بلس في سات اي موان في سات هكا ولا بلس في سات موان في سات في كل سيركوي سولون لي سيني دو في دي هنا عنده سيني هذا في دي عنده دونك هنا لا طونسيون في دي نتاعو هذا نسميها par exemple VD2 هذه لا طونسيون VD3 هذه لا طونسيون VD4 اوكي دونك نلقاو VD في اي ريجيم ساتوري VD بوزيتيف السورتي تاخذ اوتوماتيكمون راهو في اي ريجيم ساتوري السورتي تاخذ بلس في سا كي نحكي على السورتي معناتها هنا دونك لا طونسيون سورتي يو اس 2 ولا يو اس 3 ولا يو اس 4 دونك هنا VD négatif Vs égale à moins V7. B. Donc, quelles sont les valeurs possibles de tension? Les valeurs possibles, il y a plus V7 qui est égal à plus 5 volts, l'indication et moins V7 qui est égal à l'indication de V7 qui est valeur 0 volts. Donc, il y a les valeurs possibles des tensions sorties de taille. B. Donc, on passe calculer la valeur de la tension UB. On va calculer la valeur de la tension UB. déjà نرجع للسيركوي نتاعنا هذه تو الكيسيون الثانيه في المونتاج هذا calculer la valeur de la tension UB.
باهي نرجع هنا المونتاج نتاعنا. وين هي لا تونسيون يو بي؟ هاي لا تونسيون يو بي، هذيك لا تونسيون يو بي اللي باش نكالكلوها، هذه اوكي. باش نكالكلوها كيفاش هنا؟ كي نجيو نثبتوا هنا شقولنا هنا ديما ماذا بينا نحاولوا نستعملوا البون ديفيزور دو تونسيون. اسهل لنا في الخدمه، ما نقعدوش نعملوا في الوا دو ماي ونحطوا في لي كورون ونقلقوا في رواحنا. معناتها اسهل حاجه هو البون ديفيزور تونسيون، ولا وصلنا نخدموا به برشا. بون علاش نطبقوه على دي ريستونس اون سيري؟ كي نجيو نثبتوا هذه لا تونسيون في سي سي اللي هي بلس 15 فولت، هاي شوف فيها ولا في سي سي هنا عطيها لك بلس 15 فولت، ولا في سي يقرا بلس 15 فولت. باهي نشوف كي نخرج انا كورون من هنا هاك، كورون هذايا باش تعدى ريستونس ار 8. قلنا لي زامبليفيكاتور باش نخدمو بهم سناهم سون دي زامبليفيكاتور ايديو، معناتها ما ياكلوناش كورون لا في الموا ولا في البلوس. معناتها نفس كورون هذاك ما يدخلش في الموا هنا يتعدى ريستونس ار 7. هنا عندنا دو ريستونس اون سيري نتعداو نفس الكورون هذاك، ما ينقصش منه هنا حتى شيء باش تعدوا بيدو في ريستونس ار 8. معناتها عندي 3 ريستونس كي سون اون سيري. دونك نجم نطبقوا البون ديفيزور. شو يقولها؟ لا التونسيون يو بي هذه اللي هي شنو الريستونس نتاعها شنو هي ار 8 على السوم دي ريستونس على ار 6 بلس ار 7 بلس ار 8 ملتيبليي في التونسيون الكبيره. انا التونسيون الكبيره بالكل اللي تحملهم الكل، دونك اللي هي لا تونسيون في سي، هذه لا تونسيون في سي في سي سي اللي هي 15 فولت. دونك راح نطبقوا الحكايه هذيك. شنو نقولوا؟ يو بي ايكال كومبيان ترى؟ يو بي لا تونسيون يو بي هذه دابري لو بون ديفيزور تونسيون هي ار 8 على ار 6 بلس ار 7 بلس ار 8 فوا في سي فوا في سي. اللي ما فهمش حاجه يتدخل بالليل حتى بميساج. باهي هنا دونك لانتونسيون يو بي كالعاده اكتب لي دابري لو بون ديفيزور تونسيون. لو بون ديفيزور شو يعطينا البون ديفيزور تونسيون هذايا؟ كيما قلنا قبيله يو بي ايكال ار 8 divisé par toutes les résistances اللي هما ار 6 plus ار 7 plus ار 8 multiplié par 15 اللي هي التونسيون نتاعنا، تونسيون في سي سي ولا تونسيون في. باهي دونك هذه اون فالو كالكولي. عندنا لي فالور نتاع لي ريستونس نتاعنا الكل ار 5 ار 6 وار 7 وار 8. هاكا هنا نرجعو لي دوني. دونك لي دوني نتاعنا معناها عندي ار 6 7.6 كيلو اوم، ار 7 0.82 كيلو اوم، ار 8 1 كيلو اوم. بون نجم نعمل كالكول سهل الحكايه برشا. دونك جوست نعوضوا بلي فالور دي ريستونس. باش نلقاو لا تونسيون يو بي هذايا، نلقاو الفالور نتاعها 1.59 فولت. اوكي دونك هنا هيك لا فالور لا تونسيون يو بي، هذه اول تونسيون لقيناها. نفس الحكايه توا شوف قال لك كالكول لا فالور لا تونسيون يو دي. نشوفوا توا لا فالور دو لا تونسيون يو دي كاش نجم كالكلوها وين هي. دونك لا تونسيون يو دي نرجعوا للمونتاج نتاعنا. وين لا تونسيون يو دي؟ هذه لا تونسيون يو دي اللي باش نكالكلوها توا اللي هي هذه هي. باهي كاش تخدم هذه كالعاده نفس الحكايه بالبون ديفيزور تونسيون. تراه نتبع هذايا البوتونسيال هذايا من البوان دي حتى يكشي الماس. اوكي يو دي هي شنو هي؟ ار 7 بلس ار 8 على السوم دي ريستونس فوا لا تونسيون هذه لا تونسيون في سي سي. تراه نطبقوا هذيك الحكايه. دونك انا دونك كالكولي لا فالور دو لا تونسيون يو دي. نقولوا كيف زاد دابري لو بون ديفيزور تونسيون. لو بون ديفيزور شيعطي شيعطينا نقولوا يو دي qui est égal donc R7 plus R8 divisé par la somme des résistances R6 plus R7 plus R8 multiplié par 15 volts اللي هي la tension VC. Donc بعد ما نعوضوا les valeurs des résistances كل نلقاو la tension UD qui est égale à 2,8 volts. C'est bon? Quelle fois ma question à tout moment. Hein? Ok? Ben, on passe. Hein?